اهلا بيكم اصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة الحلقة التانية اللي بنتكلم فيها عن مشكلة النحافة وطرق زيادة الوزن، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء عمل اشتراك بالقناة والاعجاب بالفيديو. اهلا بكم. مشاكل الوزن كثيرة ولا تنتهي، فهناك الكثير من الاشخاص الذين يعانون من مشكلة النحافة المفرطة وتسبب لهم الكثير من المشاكل الصحية والنفسية، تماما كمشكلة الوزن الزائد والمشاكل المصاحبة لها من مضايقات ومخاطر صحية. لذا يسعى الكثير من الأشخاص إلى التخلص من هذه المشكلة بأسرع وقت ممكن. وفي هذا الفيديو سنذكر بعض الوصفات الفعالة في زيادة الوزن بشكل كبير. أولا، خلطة الحلبة والعسل، حيث يتم وضع ملعقتين من الحلبة في وعاء به ماء ثم غليه على النار، وبعد ذلك يتم تصفيته وتحليته ب3 ملاعق من السكر أو العسل وشربه 3 مرات يوميا لمدة أسبوع، حيث تساعد هذه الوصفة على زيادة الوزن بشكل كبير في فترة قصيرة. ثانيا، خلطة السمسم والزبيب والموز، حيث يتم خلط ملعقة كبيرة من السمسم مع 4 حبات من التين وحبة من البطاطا المشوية مع 4 ملاعق من العسل وخفقهم في الخلاط وتناولهم 3 مرات يوميا لمدة أسبوع، حيث تساعد هذه الخلطة على زيادة الوزن بشكل ملحوظ وسريع، وذلك لوجود العسل والبطاطا في المكونات. ثالثا، خلطة اللوز والعسل، تساعد هذه الخلطة على الزيادة الملحوظة في الوزن بشكل كبير إذا تم الاستمرار على تناولها بشكل كبير خلال اليوم، أي ما يعادل 4 مرات يوميا، حيث يتم أخذ كمية كبيرة من المكسرات وخلطها مع 4 ملاعق من العسل و3 حبات من التمر، ومن ثم تناولها لمدة أسبوع. والآن نقدم لكم نظام غذائي لزيادة الوزن خلال أسبوع. أولا، الإفطار عبارة عن 2 بيضة مقلية ونصف رغيف من الخبز وطبق من الفول مع الزيت وكوب من الشاي المحلى. وبين الإفطار والغداء كوب من الشاي باللبن وقطعة من الكيك. ثانيا، الغداء عبارة عن ربع دجاجة محمرة غير منزوعة الجلد وطبق من الخضار المطبوخ ورغيف من الخبز والعصير. وبين الغداء والعشاء سندوتش من الجبن وكوب من الشاي المحلى وقطعة من الكيك. واخيرا العشاء عبارة عن قطعة من اللحم المحمر او سندوتش من الجبن وطبق من العسل مع الطحينة. والان نأتي الى نصائح لزيادة الوزن بشكل سريع. اولا، المواظبة على اكل الاطعمة التي تحتوي على مصادر البروتين كاللحوم والاسماك. ثانيا، تناول الحلويات بشكل معتدل. ثالثا، تناول وجبة بعد لعب الرياضة. واخيرا، تناول المساحيق التي تساعد في زيادة الوزن كالبروتينات ولكن باستشارة طبية. وفي نهاية الحلقة نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسى الاشتراك بالقناة والاعجاب بالفيديو وترك رأيك في التعليقات.